ان شاء الله راه تديها، وان شاء لا. الله لا. راه ما غاديش نعطيو. نطلبوا، شوف، ما غاديش نطلبوها من عندكم. فرنسا اللي خداتها لينا ايامات الاستعمار، ان شاء الله فرنسا اللي غتردها لينا. نتوما مجرد سكان، نتوما ما لكم حتى شي علاقه. حنا بيننا وبين فرنسا. واش نتوما ديتوها لينا؟ ياك فرنسا اللي خداتها لينا ايامات الاستعمار، فرنسا اللي غتردها ان شاء الله. ولكن حنا ما شكون اللي عندناش الهضرة يسترجع؟ معاكم نتوما، الهضرة معاكم نتوما يا حنا ما نهضروش معاكم، حنا كنهضروا مع فرنسا صاحبه الارض، صاحبه الراي والشوار. ان شاء الله، لكن إن شاء من الله. الذي استرجعها؟ يعني شكون اللي جابها الجزائر باش اصبحت الجزائر؟ باش ما تقولش لي الجزائر اللي استرجعتها، فرنسا اللي قطعت الاراضي كامله، قطعت لينا حنا الاراضي وقطعت تونس وقطعت ليبيا. اش لا. ما استرجعتوا نتوما؟ مازلتوا اصلا الجزائر نتوما مازلتوا دابا مازالت مستعمره، مازلتوا ما استرجعتوهاش. كيفاش عرفتي؟ كيفاش عرفتي؟ كتهضر انت دابا مع مغربيه، كتهضر مع مغربيه، ما تخرجش على شي وحده بعيده. انا راني بنت البلاد وعارفه شنو كاين. شوف، فرنسا اللي خدات لينا الارض ديالنا، فرنسا اللي غتردها من لا، الاخر. اسمع. من الاخر، ما تقولش انت ما عندك حتى شي علاقة بهذا الموضوع، انت ما عندكش الحق تهضر. لا، فرنسا طلبي خدات لنا فرنسا. الارض ديالنا، خدات لتونس وخدات ليبيا، فرنسا اللي ان شاء الله غترجع لنا. انا الشيء اللي حبيت نقول لك قريب ان شاء الله، قريب قريب، ودابا تشوف معليش وين اختي. ان شاء الله فرنسا غترجع لنا الارض ديالنا اللي داتها. فرنسا غير قولوا طلبوا منها باش تخرج لكم سعد المجرد برك ومن بعد تعطيكم. لا لا لا، غتخرجنا ان شاء الله. صبر، عندك عطيتك واحد الشهر غتخرجنا سعد المجرد وغترجع لينا الصحراء اللي خدات لينا فرنسا، اللي خداتها لينا فرنسا. اختي شوفي، بالك لازم من هاد الكلمة. اختي لازم ديري حاجة في بالك باللي ما كايناش. خليني لا، نهضر. شوف اخويا، خليني شوف نهضر أخويا، معاك. انت راه مالك انت حتى شي علاقة، انت بقضيه الصحراء انت راك ما خديتي لينا ما غتعطينا. فرنسا اللي خدات لينا، فرنسا اللي غترجع لينا، ودابا تشوف هنا وها انت. لا، لان فرنسا ما تقدرش ترجع. شوفي نعطيك لا مثال. ترجع، حيت راه الجزائر باقا مقاطعه فرنسية. لا، لا، ما كون هاني، تقدرش. والله تترجعها. شوف راه قالت أسف. لينا، قالت لينا راه قالتها، راه قالتها وتجبدوا شي وثائق من فرنسا، تسربوا شي شوف. وثائق ديال الشرق، ديال الصحراء الشرقية من فرنسا. فرنسا اللي غادي تردها، فرنسا خداتها، فرنسا غتردها. شوف انت يا خويا، حنا ما بينا وبينكم نتوما غير الخير والاحسان، نتوما الله ما يبارك خديتوش فيك. وما غاديش تردوا. لا بصح هي الاعلام بابا. تاع اللي رفرف. بابا، احسن جزائري بصراحة والله لحد الان بشوف احسن واحد هذا هو. أنا طلع قلت لي، كإنسان قلت لي، متكلم أنا قلت لي الصراحة. محترم. قلت لك اخويا انت راه ما محترم. خديتيش لينا الصحراء، محترم. راه فرنسا هي مثل الاستعمار، فرنسا شحال اللي غتردها وراه بدات كتخرج الوثائق ديالها. ولكن كما تقولي هكذا يا صوفيا، راكي كلي دحرتي الشهداء اللي ماتوا، ان يعني كلي حنا شوف فرنسا أخويا. هي اللي عطاتنا الاستقلال. لا، وشوف اخويا، لا مازلتو ما خديتوش الاستقلال ديالكم اخويا من الاخر. لا، لا، هذه من شوف، شوف. الاخر والله ما عندكم. جبد لي وثيقة ديال الاستقلال نقول لكم انتم اللي خديتوها، راه الصحراء خداتها لينا فرنسا هي الاستعمار. اسمحي لي نفهمك. انا نعطيك وجهه نظري وتدبري راسك وخلي الناس هذو اللي يسموني. شوفي، هذه ورقة أنتم الجزائريين الخير والإحسان. الله يبارك فيك إن شاء الله. شوفي، احنا مع فرنسا علاش ما عندناش ورقة استقلال؟ لو كان كنا تحت حماية تكون عندنا ورقة تاع استقلال، لكن مادام حاربنا وجدودنا يعني ماناش حنا يعني. على الله سوريا ربي عندها يبارك فيك. ورقة الاستقلال، انتم اللي حاربتوا، انتم بوحدكم اللي حاربتوا. من الثورات اللي صلحوا في العرب، تقدري تقولي في العرب وكلهم الثورة الجزائرية. أقسم هذه تاريخيا أختي، ماهيش يعني، أقسم لك بالله أخويا الجزائري تباقي ما خديتوش الاستقلال ديالكم. كنقسم كيفاش لك عرفتي؟ بالرب العالي. عرفتي يكون الجزائر خدات الاستقلال ديالها كره بحال الإمارات، بحال السعودية، بحال الكويت. في بحال كلام انتم راه اسمع، في باقي كلام شوف، مظبوط. انتم مجرد انتم عاسين على، انتم جالسين في ديك الأرض. بحال العساس يعني عاسين على داك الأشغال ديال فرنسا، الذهب والبترول وداك الشيء كاع اللي كيخرج من الجزائر راه كيمشي لفرنسا. وبالدليل هي أن شوف انت، شوف راسك، قارن راسك مع الامارات، قارن. شوف حنايا دولة اللي ما عندنا نقول لك علاش ما نقارنش والو. راسي مع شوف حنا الامارات. غير البنية التحتية ديال المغرب كي دايرة. نتوما يا راكم العزيز. غير عساسين. رحتي نتوما خويا للجزائر راكم عاقلين تيا. في ديك الجزائر حادي اللي رزق فرنسا. يا العزيزة، رحتي كتجيبوها للجزائر تيا. كتجيبيها العزيز، وانتوما غير بحال عساسه. اسمع، معليش. تذكر اخويا. رحتي للجزائر، شفتي البنية التحتية، شفتي كيما نقولوا، ما تسمعيش، اسمعي، انا والله نقول لك. شفت اخويا. شوفي، انا نقول لك. شفت. ايه، شفتي الفيديوهات. شفتي حتى انا لا نقدر فنادق، لا اسمع. بنية تحتية، لا طرق، لا الفنادق. قطارات، لا اسمع، والو، شوفي، والو، شوفي. والو. لازم نتعلموا حاجة يا صوفيا، يا صوفيا لازم نتعلموا حاجة، ان كيما نهضروا بشوية واقعية، وين الانسان عقل الانسان يتقبلها. اما انا قادر ثاني نقول لك مازلتوا تحت الحكم الاسباني، ومازلتوا تحت الحكم ودرك الاسرائيلي، باين كلشي عارف. يعني انا شوف انا ما نخش معك في المتاهات، كلشي عارف، كلشي عارف بلا ان الجزائر مقاطعه فرنسية، كلشي والعالم كلشي ومعانيت هاد المشاكل الاخر، كلشي عرف لان الجزائر مقاطعه فرنسية. اختي انا حبيت شوفي انت شوف انا من الاخر، شوف الصحراء، شوف والله الصحراء تنديوها، الصحراء كيف خداتها. وين الصحراء؟ الصحراء الغربية ولا الشرقية؟ لا الغربية، حنا ساكنين فيها. انا اصلا من الصحراء الغربية، الصحراء الغربية حنا ساكنين فيها وبنينا فيها تبارك الله، ولات احسن من وهران عندكم. لا ما كنهضروش، هذاك موضوع طويناه، حنا دابا يا غنفتحوا الموضوع ديال الصحراء الشرقية. وعلاش المشكل في الامم المتحدة تاع الصحراء الغربية؟ فهمتيني اخويا العزيز؟ انا معاك، انا حاب انا قلت لك اخر الاخبار جبدوا شي وثائق ديال الصحراء الشرقية، يعني كيف ما خداتها لنا فرنسا غتاخذها لنا، غترجعها لنا فرنسا. اما نتوما الجزائر راه ما عليكم والو، نتوما دبي راسك اختي، دبر. شوف انا حسيتك واذا عدت غلط قولي لي. انا حسيتك اللي مديره، كلي ما مداريش، كلي تعاودي في الهضرة ديال بغينا الارض ديالنا، ياك حسيتي؟ لا شوفي الارض، اسمعي، بغينا الارض ديالنا اللي خدات لنا فرنسا. الارض هذه. شوف انا في عمري دابا خليني حتى نكمل. شوف انا في عمري دابا 21 عام، الله يبارك، 21 عام. شوف انا une fois نولد ونتزوج غنربي ولادي على الصحراء، صحتنا، الارض ارضنا. شوف كون على يقين ان المغاربة ما عمرهم يسمحوا في شبر من الاراضي ديالهم، كون على يقين. لكن شوفي انا نقول لك اختي، ربي ان شاء الله يرزقك براجل يكون انسان طيب، ويرزقك ربي ان شاء الله بوليدات، وعلميهم على الحق، ما تعلميهمش موش صحراء صحرتنا وهذيك تاعنا وهذيك، لازم تعلميهم يتعلموا التاريخ اخويا والوثائق. الله يبارك فيك، لازم تقولي لهم يا وليداتي لازم تقراو وتنعتوا لي وين كيما نقولوا حنا تاريخيا، بصح باش تقولي لهم هذيك تاعنا وهذيك تاعنا. شوف بالوثائق، بكل شيء راه بالوثائق، راه هادشي ماشي انا كنوصلوا حنا المغاربة ماشي كنوصلوا كنقولوا الشرقه ديك الصحراء الشرقية ماشي دي زعما باطل، راه ديالنا، راه صحرتنا، راه ارضنا، راه مستحيل، راه مستحيل. وعلاش ما طالبوش بها؟ انا اللي بنت مستحيل نسمح بحقي في الصحراء الشرقية. ولكن يا صوفيا انا نقدر ثاني نتكلم كما راكي تتكلمي، وعلاش ماهيش الدولة المغربية، يعني المملكة المغربية طالبت بالصحراء الشرقية؟ لا غطالب بها، وهي كما عندك يعني الوثائق. ولكن اذا عدتي تتبعي شوية ما عندهمش بزاف يا اخي، ملي نحاو الاراضي اللي كانوا تابعين للجزائر وكانوا يستثمروا فيهم الاخوة المغاربة،